لو هتشتغل في الريتاتشنج فأداة الهيلينج هي من أهم الأدوات اللي لازم تكون عارف تستخدمها في الفوتوشوب، لأنها ببساطة بتساعدك تشيل العيوب والتفاصيل اللي انت مش عايزها في الصورة من غير ما تبوظ شكلها الطبيعي، سواء كان حبوب أو بقع أو خدوش أو أي تفاصيل مهما كانت صغيرة. الهيلينج تول بتخليك تعالج الصورة بشكل طبيعي واحترافي. تعال بقى نشوف الأداة دي ونشتغل بيها ازاي وازاي نستخدمها صح. ولو عايز تعرف التركاية كمل الفيديو معايا. السلام عليكم، ازيكم وعاملين ايه؟ ويا رب دايما تكونوا بخير. تعالوا بقى نشوف الأداة دي بتشتغل ازاي ونشوف ايه الموضوع بتاعها. أول حاجة واللي لازم نعرفه عنها والأداة واللي هي اختصارها، لو دوسنا حرف الجي من الكيبورد نزل هنا على اختيار الأداة دي. لو دوسنا كليك يمين هنفتح كده هنلاقي في حاجة اسمها سبوت هيلينج براش تول. لو ضغطنا عليها كده بالشكل ده وبعدين جينا هنا زي ما احنا عرفنا في الدروس اللي قبل كده وعملنا لير عشان نشتغل على لير على طول، ونيجي هنا ندوس على سامبل اول ليرز، والكلام ده احنا عرفناه في الفيديوهات اللي قبل كده. طيب لو جيت هنا مثلا وعلى شكل الحبايه دي وجينا كبرنا سنه كده صغيره، بعد كده رحنا ضغطنا بالشكل ده كده، بص كده معايا اللي حصل، شالت الحبايه اللي كانت هنا. هو ده باختصار اداه الهيلينج تول. لو جينا مثلا ضغطنا كده بالشكل ده في اي حته بقى انت عايزها، مش عايز المكان يبقى ناعم، لو قعدنا نضغط كده بالشكل ده وجينا هنا برضو وضغطنا كده وشيلنا الجزء ده وده وده وهنا وقعدنا نشيل الحتت اللي احنا مش عايزينها زي الشعر الصغير ده مثلا، لو جينا ضغطنا كده او كده او كده ورجعنا ورا كنترول زيرو عشان نشوف قبل وبعد العمليه اللي احنا عملناها دي. تعالى كده نشوف كده قبل، ولو ضغطنا كده على اللاير تاني كده بعد. طيب لو طلعنا فوق هنا على المنيو بار ده، لو جينا بصيت كده هنلاقي حاجه اسمها كونتنت اور، ده اللي احنا استخدمناه دلوقتي في تفاصيل الصوره دي. طيب هنشيل العين دي كده من على اللاير ده، بعد كده هنعمل لاير جديد ونيجي هنا نستخدم كرييت كيتشر. ده بقى ايه لازمته؟ لو جينا عملنا زوم ان كده وكبرنا الفرشه سنه صغيره بعدين ضغطنا كده بالشكل ده، للاسف الخيار ده مش فعال قوي. هو كان المفهوم بتاعه انه يجيب الملمس الحقيقي بتاع اللي هو الجلد او المسام بتاعت الجلد دي، بس الخيار ده مش فعال خالص. هندوس كنترول زد ونرجع ورا، بعد كده هنيجي هنا نضغط على بروكسيميتي ماتش ونشوف بيعمل ايه. لو جينا نضغط كده بالشكل ده على الحسنه، بص كده هو الخيار ده ساعات بيشتغل وساعات لا، بس لما بيشتغل فعلا بيأدي وظيفه هايله جدا. يعني لو ضغطنا هنا كده في الحتت دي وفي الحتت دي كده مثلا او في الحتت دي وقعدنا نشيل الاماكن اللي هي فيها الحبوب وجينا هنا وضغطنا هنا، بعد كده نرجع لورا ونضغط هنا، ممكن برضو نضغط هنا وهنا وهنا. الخيار ده لو اشتغل معاك فحرفيا انت هتاخد المسام الحقيقيه بتاعه البشر. هندوس كنترول زيرو ونرجع لورا، تعالى كده نشوف قبل وبعد. بص كده قبل، بص كده بعد، بص كده المسام في الحته دي. يعني لو جيت هنا دوست على دي كده وظهرت اللير اللي احنا اشتغلنا عليه بالكونتنت اور، بص كده الفرق. لو شلناه كده وجينا ظهرنا اللي هو بروكسيميتي ماتش، هتلاقي ان ده الخيار الافضل ليه لو اشتغل على الملمس بطريقه صحيحه، عشان هو ساعات بيبوظ الدنيا خالص وما بيبقاش بيأدي. فهو اقوى اتنين انت ممكن تستخدمهم في الاتنين دول اللي هو الكونتنت اور والبروكسيميتي ماتش. الاتنين دول تقدر تستخدمهم في اداه الهيلينج. تعال بقى ناخد الاداه اللي بعديها على طول واللي هي من عيله الهيلينج تول. هندوس هنا كليك يمين ونختار ريموف تول. طيب بعد كده هنيجي هنا ونعمل لاير جديد، بعد كده هنعلم على سامبل اول لايرز بالشكل ده ونعمل زوم ان على المنطقه اللي احنا عايزين نشيلها. طيب الاول قبل ما نعرف الاداه دي ايه الفرق ما بينها وما بين الاداه السبوت هيلينج؟ ما الاتنين بيعملوا نفس المهام. طيب الفرق ما بينهم في حاجه بسيطه جدا، واللي هي السبوت هيلينج ما بيكررش نفسه، يعني مسافه ما تضغط هو هيشتغل على طول، هيمسحها على طول. اما الريموف تول لو اخترناها كده بالشكل ده وجينا حددنا المنطقه دي، بص كده معايا هو حددها باللون الاحمر ومستني يحدد حاجه تانية. ممكن نصغر كده ونحدد الجزء ده مثلا. في اداه السبوت هيلينج دي ما بتحددش، دي بتشيل على طول، تاخد الامر بالطريقه المباشره. طيب لو جيت بقى انا عايز اشيل البقعه دي، انا حددت خلاص، اعمل ايه؟ ادوس هنا بكل بساطه على علامه الصح دي، بص كده معايا اللي هيحصل. حصل ايه؟ انه بيتم المعالجه عليها بالازاله. طيب دلوقتي هو شالها، تعالى كده نشوف قبل وبعد، كده قبل وكده بعد. هندوس كنترول زيرو ونرجع نبص عليها من ورا، فعلا شالها وبطريقه قويه كده. هي نفس الفكره نفس الاداه، بس لو انت عايز تحدد كذا عنصر انت عايز تشيله. طيب لو جينا هنا ونقلنا على الصوره اللي بعد كده، بعد كده جينا هنا واخترنا الاداه الثالثه اللي من نفس العيله بس مش نفس المهام. لو جينا هنا وضغطنا عليها كده بالشكل ده وجينا وعملنا زوم ان في الحته دي كده، طيب وجينا
عملنا لاير جديد. بعد كده بدل current layer خليناها على current and blue، وتقدر تخليها برضو على all layer. احنا هنختار current and blue بالشكل ده. وجينا مثلا في الجزء ده كده، وعايزين ناخد من هنا ميرور في الحته دي، مش عايزين نشيل الحته دي، عايزين نعمل لها ميرور، يعني الجزء اللي فوق يبقى هو نفس الجزء اللي تحت. هنعمل ايه؟ لو جينا هنا ودوسنا في المكان ده كده بالظبط، صغرناها كده شويه، وجينا هنا ودوسنا Alt وضغطنا ضغط، بص كده لما ادوس Alt ايه اللي بيحصل؟ الدايره بتنزل لدايره صغيره جدا. هنا كده احنا بناخد زي ما يكون مرايه، يعني الجزء اللي احنا ناخد منه ده هيبقى مرايه معانا. طيب لو ضغطت ضغطه كده بالشكل ده، وجينا جينا هنا في الحته دي، ورحنا ضغطنا كده كمان ضغط، بعد كده نزلنا. لو جيت لاحظت هتلاقي فوق مكان المرايه علامه الزائد. العلامه دي اللي انت بتمشي تحت، العلامه دي بتنزل معاك، بتمشي بالجنب بتمشي معاك. طيب زي ما احنا دايسين وجينا هنا ورحنا ماشيين بالشكل ده كده، قعدنا نمشي كده في الجزء ده، وطبعا هو عمال ياخد من النقطه اللي فوق، وجينا ماشيين بالشكل ده كده، عمال يعمل ميرور للجزء اللي فوق. لو لاحظت هتلاقي ان الطوب بيتغير معاك شبه الجزء اللي فوق بالظبط. لو جينا نزلنا تحت كده ورحنا برضو عملنا الجزء ده، لو جيت رجعت ورا كده، وتعالى كده نشوف قبل وبعد. لو دوست على العين دي كده قبل، كده بعد. تعال ندوس كنترول 0 ونرجع لورا، وتعالى نبص عليها كده، شلنا اللاير بقينا قبل، وكده بعد ما حطينا اللاير كده بعد. لو لاحظت الصف ده، بص كده معايا، كده قبل كده بعد، اللي هو الجزء ده هو مراية الجزء اللي فوق. اذا من اي نقطة انت تقدر تاخد منها المراية بتاعتك. لو عايز تخليها مثلا واحد عينه مقفولة وعين مفتوحة، فتقدر تاخد العين المفتوحة للعين المقفول، وهكذا بقى. دلوقتي انا هسيب لك اللينك الصور دي في الديسكريبشن تحت، وانت اشتغل عليها ومرن عليها، وشيل كل الدفوهات او المشاكل اللي انت عايز تعالجها كتمرين ليه، وبس كده ومفيش بعد كده. ولو عجبك الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك كل الجديد. والسلام عليكم.